السلام عليكم. عندنا اليوم طاجين شوا من قناة Touch of سمونة. في الكيكوطة تاعك ديري زيت، شوية سمن، morceau دجاج، ثوم مهرس، بصلة متوسطة مرحية رقيق، ملح، فلفل كحل، كركم. قليهم مليح مليح على نار هادية، ومن بعد زيدي لهم معدنوس وكزبر مقطعين، زيدي قلي شوية، ومن بعد مرقي بشوية ما متكثريش بزاف، وقفلي عليه يطيب. احكمي quantité تاع اللحم مرحي، زيدي له ثوم مهرس، بصله مقطعه رقيق، كزبر ومعدنوس مقطعين رقيق ثاني، اذا حبيتي عاودي ارحيهم مع بعضهم، ومن بعد زيدي زيت، ملح، فلفل كحل، نص حبه بيض ولا بيضه صغيره، مغرفه كبيره دقاق الفريك. اعجنيهم مليح وشكليهم اصابع، اقليهم في شويه زبده وزيت، ومن بعد كي تنحيهم حمري ال morceau تاع الدجاج تاعك بعد ما يكون طاب في نفس المقله هذيك. في المرقة لوحي الأصابع تاوعك مع قرن فلفل حار وعصرة قارص ومعدنوس وكزبر مقطعين، وخليهم حتى يطيبوا، ومن بعد غليها حتى تخثر ويدخل فيها الزيت تاعها. كي طيبت الأصابع في الكيكوطة وقفلت عليهم جو مشربين وطريين، وجا فيهم ال goût، واحد ال goût خفيف تاع الشواء، جا بنين الطبق. يعطيك صحة مولات الوصفة، ونتلاقاو في فيديو أخرى بإذن الله.